قدير. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. حياك الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ما شاء الله سبحان بارك الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. سبحان الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله. سبحان الله سبحان الله. بارك الله في صوتك. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون. ما شاء الله ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا الذين يذكرون الله قياما وقعودا
سبحانك فقنا عذاب ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وكفر عنا